اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم جيتكم ان شاء الله غادي نصايبوا ثلاثة ديال الحويجات من عجينه وحده. اول حاجة هنايا عندي الحشوه اللي فيها واحد شوية ديال البصله. هنا درت البصله العادية والبصله الخضاريه، وغادي ندير البصله العادية هي الاولى الحمراء، نديرها حتى تشحر مع شوية ديال العطريه اللي فيها شوية ديال الزيت، شوية ديال البزار، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الخرقوم، وشوية ديال القزبور اللي فيه الثومه اللي شاركته معكم من قبل. رجعوا لي فيديوهات ديالي غادي تلقاوه. وعندي شوية ديال الكفتة، وهنايا البصله الخضاريه. خليت البصله تشحرات مزيان، ومن بعد ضفت عليها البصله ديال الخضاريه، ومن بعد ضفت عليها الكفتة، ومن بعد ما طابت طفيت عليها. وهنايا غادي نقسم العجينة ديالي كما كتشوفوا. هنا العجينة راني عجنتها تقريبا شي 2 سوايع، خليتها ارتاحت مزيان مزيان. ودابا غادي نبدا ان شاء الله، غادي نكورها وغادي نخرج منها 3 ديال الحويجات. اول حاجة غادي نكور منها تقريبا النص، غادي نكورها الكويرات اللي هما ما كبارش بزاف وما صغارش بزاف، متوسطين. صافي غادي نستمر بهكاك حتى غادي نكور تقريبا النص ديال العجينة. العجينة راها ارتاحت، راها ساهله خفيفة، كتكور دغيا بسهولة، كتخدم معايا بسهولة. العجينة شنو عجنت فيها؟ ما شاركتش معكم العجينة. درت فيها زلافه ديال ال force الرطب ونص زلافه ديال الفينو. هنا كما كتشوفوا راني قسمتها، كورت تقريبا النص والنص خليته. بالنسبة للعجينه راني درت فيها غير الملحة و الملحة فقط، صافي، ما درت فيها حتى شي حاجة اخرى، ما درت فيها لا خميره لا والو. هنا غادي نحاول نورق مزيان مزيان. وهنا كما كتشوفوا هاد المقله هادي عندي فيها الزبدة اللي مذوبه مع الزيت. هنا كنحاول ندردر شوية ديال الفينو، وكنضيف عليها كذلك شوية ديال الزبدة مع الزيت، وكنطوي هكا بهاد الطريقة هادي، كنطوي مربع عادي بحال الشكل الملوي عادي. هنا غادي نستمر كذلك، غادي نعاود معكم واحدة اخرى. كما كتشوفوا هنايا كنقرصها، راه قلت لكم العجينة ساهله كتمشي معايا بسهولة. هنا راني انا ما عنديش الوقت، كنمشي عليا الحال. هنا راني غير كورتهم بديت كنقرص فيهم، نتوما تقدروا تخليهم يرتاحوا شي شوية. هنا كما كتشوفوا معايا نعاودت معاكم واحدة اخرى، كندهن بالزبده والزيت وكندردر شوية ديال الفينو وكنطويها مربع. صافي غنستمر بهذه الطريقة حتى غنكملهم كاملين. العجينة فاش كتعجنيها وكتخليها كترتاح واحد ساعة اولا 2 سوايع كتجيك سهلة في الخدمة، وحتى في الطرق ديالها كتكون مزيانه. صافي غادي نستمر بهذه الطريقة كما كتشوفوا معايا، الزبدة الفينو ونورق حتى نساليهم كاملين. هنا كما كتشوفوا من بعد ما ساليتهم راني حطيت هذيك اللي عاد صايبتها، وهزيت وحده اللي هي ارتاحت شوية باش تجيني سهلة في التوراق، في التقراص عفوا. صافي غادي نقرصها بهذه الطريقة هذه مربع، وغادي نقسمها على 4 قسمات. صافي وغادي نبدا دابا، غادي نبدا نعمرها بالحشوه اللي حضرت معاكم، بالكفته والبصله الخضاريه والبصله الحمراء. نتوما تقدروا تخضروا عفوا تقدروا ديروا الحشوه اللي متوفرة عندكم. تقدروا ديروا لدان، تقدروا ديروا الخضرة، تقدروا ديروا القرعة، ديروا خيزو، تقدروا تخضروا باي حشوه عندكم ولا اي حشوه بغيتوها. صافي من بعد ما كنعمرهم كنبقى نطوي الجناب هكذايا بحال شكل مربع. بهاد الطريقة ساهلين بزاف وبساط. صافي بهاد الطريقة هذه كنحاول نقادها شي شوية مربع وكنطوي. صافي وكنديرهم في الصحن اللي غادي ندخلو الفرن. هكا استمرت حتى كملتهم كاملين. ضفت عليهم واحد شوية ديال الزيتون. من الفوق. صافي، وشعلت الفران. انا شعلت الفران، عندي الفران ديال الضو، غنطيبهم في الفران ديال الضو. شعلته على 200 درجه، خليته حتى سخن مزيان ودخلتهم للفران، خليتها من الفوق، اللاطه من الفوق والعافية من التحت حتى غادي يطيبوا. عاد غادي نولي نشعل من الفوق باش غادي يتحمر ليهم اللون. صافي، هنا العجينة اللي تبقات ليا راني قرصتها ودرت ليهم نص طيبة. وهنايا كذلك رجعت للعجينه اللي بقات ليا، غادي نكورها كويرات اللي هما صغارين على الاولين اللي كنت درت قبل. هذه الوصفة الثالثة، يعني العجينة اللي تبقات ليا. صافي، غادي نستمر هكذايا بهاد الكويرات صغارين، ما هما صغار وما هما كبار. نتوما تقدروا تكبروهم لان انا عندي potager صغير، المساحة فين غادي نكرس عندي صغيرة، هذاك الشيء علاش درتهم صغيورين. نتوما تقدروا الا عندكم مساحة كبيرة تقدروا تكبروهم على حسب العجينة. تيخصنا نقرصوها مزيان مزيان حتى يبدا يبان لينا سطح العمل. هنا كما كتشوفوا راني كنقرصها حتى كيبان لينا سطح العمل، يعني كتكون العجينة رقيقه بزاف. وكندهن بالزبده والزيت وكندردر الفينو وكندور بحال هاد الطريقة هادي. صافي، كنبقى مستمرة بحال هاد الطريقة كما كتشوفوا معايا، راه كندور ويدي مرخوفه ما مزيراش. صافي، غادي نستمر وغادي نعاود وحده اخرى معاكم كما قلت لكم. من بعد ما كتكوروهم، هنا انا راني كورتهم ولكن ما خليتهمش يرتاحوا لان ما بقاليش الوقت، ورا العجينة شي شوية قاصحة شي شوية، يعني ما مساعدانيش. نتوما تكوروهم وتخليهم يرتاحوا شي شوية عاد تبداو باش تجيكم العجينة سهلة. كما كتشوفوا من بعد ما قرصتها مزيان دردرت كما قلت لكم الفينو والزبده، وغادي ندخل هذيك اللي لويت قبل ندخلها في الثانية وندورها. غادي نعاود معكم وحده الثالثة بنفس الطريقة. غادي نقرص مزيان تيبان ليا السطح العمل، غادي ندردر الزبدة، ندهن بالزبده وغندردر الفينو، وغادي نجيب هذيك اللي مورقه غادي نلويها في الثانية. وهنا كما كتشوفوا انا ساليت، وهنا غادي نبدا كنقطع بالموس. هانتوما بهذه الطريقة كنحاول نبعد يدي شي شوية ماشي بزاف باش ما يجيونيش رقاق بزاف وما يجيونيش غلاط بزاف. انا كنقطع بالموس، تقدروا تقطعوه حتى بالخيط حتى هو كيجي زوين. انا عندي هذا الموس ماضي كنقطع به. صافي، غادي نستمر هكذايا بهذه الطريقة تنقطعهم كاملين. الا بانت لكم شي وحده مازال ما مقطعاش ما تجبدوهاش باش هكذا تبقى التوريقه مزيانه. هنا كما كتشوفوا التوريقه كتجي يا سلام. هنا من بعد ما حطيتهم خليتهم ارتاحوا شي شوية وغادي نبدا نقرص وحده بوحده. هانتوما كيجيو مورقين وكيجيو رائعين. صافي، هنا غادي نستمر كنقرص شوية بشوية. هنا غادي نوريكم الملوي اللي طيبت قبل، اللي درت له نص طيبة. هذا ما غاديش نحتاجو دابا، غادي نديرو في الفريكو من بعد ما يبرد. منين غادي نوقف عليه غادي نجي نضيفو في المقله، نسخن المقله نضيفو في المقله وندهنو بشوية ديال الزيت. صافي، وغادي يكون الملوي ديالنا واجد. هنا كما كتشوفوا راني درت وحده كطيب وغادي نورق الثانية. كما كتشوفوا هنايا راه حاولت نصور لكم ولكن راه نسيت ما شعلتش الضو لان الكاميرا كان طافي ما كانش واضح بزاف. هنا راه قرب المغرب ما بقاليش الوقت بزاف. صافي، هنايا راه غادي نستمر بهذه الطريقة حتى غنطيبهم. هنايا راه حمراء غير ما كتبانش مع الضو، ما شاعلش ما كتبانش مع الكاميرا. هنايا كما كتشوفوا الملوي ديالنا ها هو واجد مورق، وكيجي ساهل باش تحضريه وكيجي زوين ورطيطب، وكنتمنى تجربوه. انتم شوفوا كنحاول نوريكم انه مورق، كنوريكم عرفتي راه سخون سخون كيحرقني. هنا راه تقريبا راه ودن المغرب، ولكن ما سخيتش قلت غنكمل معكم نصور معكم عاد غادي نمشي باش نفطر. هنايا هادو راه جاوني مع المغرب نيشان، انا درتهم شي شوية معطلين. وها نتوما ها هما واجدين، كيجيو زوينين، كيجيو مقرمشين، كيجيو لذاذين. هادو تقدروا في العجينة ديالهم تزيدوا فيها الخميره ديال الحلوى باش يجيوكم شي شوية فتيين، ما يجيوش قاصحين بزاف. هنا راه تنحاول نقطع معكم وحده، ولكن راه سخون سخون. كنتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم الزوينة، وكنقول لكم شكرا بزاف. والفطور ديالنا كما كتشوفوا ها هو واجد، رافقنا شوية مع الحريره، شوية العصير، شوية الاتاي، شوية البيض، زميطه الشباكيه، وصافي شوية ديال الزيتون. صافي هادشي اللي كاين. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ويكون خفيف على قلوبكم، وكنتمنى ما تنساونيش البنات من اللايكات ديالكم، راه كتشجعني وكتحفزني وكتخليني دائما نحط لكم الجديد. وغادي نقول لكم السلام عليكم.